يسعد صباحكم، اهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة وفقره رياضية جديدة. انا اسمي سماء وحكون مدربتكم لليوم، واليوم رح نشتغل على الجزء السفلي من الجسم، فكل تركيزنا رح يكون على المنطقة الخلفية والجوانب برضو العضلات الأمامية للإجرين. اليوم مشاركنا بحلقتنا سعد، رح أعطيكم خيارات بالنسبة لأي حدا بيعاني مشاكل بالظهر أو بالركبة. هلا رح نبلش أول إشي قعدة خفيفة لورا، نقعد لورا زي كأنه قاعدين على كرسي، رح ناخذ إيدينا لعند مستوى كتافنا قدامنا. هلا لساتنا بعملية الإحماء، فبدي إياكم شوي شوي تبلشوا بحركتكم، ما تستعجلوا. تمام، ننزل كمان شوي لتحت، نخلي قعدتنا أكبر شوي. هلا رح ناخذ ايدينا ورا راسنا، ننزل لتحت شوي شوي، نطلع لفوق شوي شوي. حاولوا تاخذوا كل وزن جسمكم بكعب اجريكم. اخر وحده بطيئه. هلا نفس الحركة بس اسرع، لتحت ولفوق. 4 هون، 4، 3، 2. تمام، افتحوا اصابع الاجرين والركب للجنب. رح ننزل نقعد لتحت كمان مرة ونطلع لفوق، بس شوي شوي اول اشي. اخر وحدة، رح نرفع ايدينا لفوق، نسحبهم سحب لتحت، نسكر الكواع على جوانبنا واحنا نازلين لتحت. بس تذكروا تحاولوا تقربوا اجريكم من الارض قد ما بتقدروا وتتنوا اجريكم، افتحوا مسافة كبيرة بين الاجرين، اعرض من الكتاف. و4 هون، 4، 3، 2. رح نريح ايدينا على خصرنا، حركة صغيرة لتحت هون. آخر 8، 8، 7، 6، 5، 4، 3. رح نرفع الكعبين لفوق شوي شوي، نرفع كعب اجرينا وننزلهم لتحت، كمان شوي نرفع شوي شوي وننزل لتحت، كمان 2 زيهم. آخر وحدة، الكعب بضله مرفوع، حركة صغيرة لعند الأرض. آخر 8، 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2. هلأ رح ناخد خطوة للجنب وناخد اجر لورا. 4، 3، 2. خليكم على هاي الاجر ثابتين بمحلنا. هلا اهم اشي الحوض للامام، صدرنا للامام، كل اتجاهنا للامام، حاولوا ما تلفوا لورا. 8 زيهم هون. 7، بدنا نفرد على الاخر واحنا طالعين لفوق. كمان 4. هلا اذا عندكم اي اوجاع بركبكم ما تنزلوا لتحت كثير، خليكم هون، حركة صغيرة. شدوا معدتكم لجوا عشان برضه نستغل تمارين اليوم، نشتغل على عضلات البطن. 4، 3، 2. يمين وشمال نتحرك ونسكر اجرنا ورا الأمامية. 4، 3، 2. هلا رح نضلنا ثابتين على هاي الجهة، ننزل ونطلع لفوق singles أول إشي. 4 زيهم. 3، 2. خليكم لعند الأرض، حركة شوي أسرع. وآخر 8 هون. 4، 3، 2. اجرينا بيسكروا على بعض، رح نرجع نقعد لورا، ما تخلوا أي مسافة بين الإجرين أو الركب، حاولوا تقعدوا لورا قد ما بتقدروا. كمان 8 زيهم. وآخر 4، 3، 2، افتحوا مسافة صغيرة بين الإجرين، رح ناخذ خطوة للجنب، ننزل نقعد لتحت، نطلع لفوق ونسكر مسافة، ننتقل للجهة الثانية، نطلع لفوق شوي أسرع، نمشي واحدة لليمين واحدة للشمال. آخر 4. وآخر 2. آخر وحدة هون. خلوا المسافة كبيرة وثابتة بين إجريكم. رح نرجع نطلع لفوق وننزل لتحت. 2 وآخر وحدة. هلأ سكروا مسافة بين إجريكم بالضبط، بدي إجريكم تحت الحوض. رح نرجع لورا بإجر، نتني لتحت، ننزل للأرض، نطلع لفوق ونبدل الإجر الثانية نفس الإشي. نمشي أسرع. هلأ وإحنا نازلين لتحت بدنا 90 درجة بالإجر الخلفية والأمامية. كمان 4. وآخر 2. رح تضلها ثابتة إجرنا لليمين بالضبط ورا كتفنا اليمين. ننزل بالإجر الخلفية أول، الأمامية بتلحقها. تمام، 2. آخر وحدة، خليكم زي ما انتو، حركة صغيرة لتحت. كمان 8 هون، 8، 4، 3، 2. بدل إجر الشمال لورا، singles أول إشي لتحت ولفوق. 4، 3، 2. خليكم ثابتين لتحت، حركة شوي أسرع. آخر تكرار إلنا. نرجع نسكر الإجرين قدامنا. رح نشتغل على العضلات الداخلية للإجرين، وحدة يمين وحدة شمال. اتأكدوا تتنوا إجر وتفردوا الإجر الثانية. إجرينا بيرجعوا بيلتقوا بالوسط. تمام، 4، 3، 2. رح نضلنا على جهة واحدة ونرفع ركبة لفوق. نرفع إجرنا لفوق لما ندخل لجوا كمان مرة، بدل ما نسكر على الأرض. نبدل الإجر الثانية. ممتاز، 4 هون، 3، 2، وآخر وحدة. خلوا مسافة بين إجريكم. هلا نقعد لورا، لما نطلع لفوق بدنا نرفع إجر عن الأرض، نرجع لورا بكعب الإجر. 8 هون زيهم. آخر 4، 4، 3، 2. رح نخلي هاي الإجر مرفوعة لفوق. تأكدوا تتنوا الإجر اللي على الأرض. تنية بسيطة. إذا محتاجين إشي تتوازنوا عليه بتقدروا تمسوا حيطة أو كرسي بجنبكم، أو نفرد إيدينا بجنبنا. خليكم تانيين إجركم اللي على الأرض. حركة صغيرة بإجرنا المرفوعة الخلفية لفوق. ممتاز. 4، 3. خليكم محل ما انتم. رح نرفع الإجر الخلفية للأمام، ركبتنا بتطلع لفوق لعند صدرنا. خلوا الإجر اللي على الأرض متنية، معدتنا مشدودة لجوا، ظهرنا مستقيم. حاولوا تحافظوا على وضعية صحيحة. هلا بدنا نفرد إجر مع إيد. 4 هون، 2، آخر وحدة نرجع قبل ما ننتقل على الجهة الثانية. بدنا نبلش الحركة، ننزل لتحت ونطلع لفوق بإجر. كمان 8 يمين وشمال. هلا خليكم محل ما انتو. بدنا نبدل اجرين، اجر مرفوعة عن الارض، وتأكدوا المشط يكون مشدود. تانية صغيرة بإجرنا اللي على الارض. خليكم محل ما انتو، رح نرفع الاجر المرفوعة ورانا لفوق. آخر 8 هون. حاولوا تتنفسوا طول الوقت. 4، 3، 2. رح ناخذ اجرنا الخلفية لفوق، ناخذ ركبتنا لعند صدرنا. 8. ممتاز. 4، 3. رح نفرد ايدين مع اجرنا للامام. 4 زيهم. 3، 2. ممتازين. ريحوا اجريكم، خذوا استراحة صغيرة قبل ما ننتقل للحركة اللي بعدها. هلا بدنا نفتح مسافة بين الاجرين ورح نركز حالنا على جهة واحدة، بس تأكدوا ما تميلوا لهاي الجهة. بدنا نرفع اجرنا عن الارض، خلوا اصابع الاجرين مشدودة باتجاه الارض. هلا بدنا ننتقل لعضلات الورك. بنرفع اجر لفوق ودائرة صغيرة بنرجع بننزلها لتحت. 4 زيهم. هلا حاولوا تعملوا نفس الحركة بس ما تلمسوا الأرض. إذا صعبة ارجعوا للخيار الأول. 4، 3، 2. خلي اجركم مرفوعة لفوق. في عنا حركة صغيرة لفوق. وآخر 8. ممتازين. 4، 3، 2. رح ننتقل للجهة الثانية. شدوا أصابع إجريكم، خلوهم باتجاه الأرض، وكتير مهم الإجر اللي على الأرض متنية، تأكدوا ما تميلوا للجنب، خلي وزنكم بالنص وجسمكم مستقيم. ممتاز. 4 زيهم. 4، 3، 2. هاي المرة حاولوا ما تخلوا إجركم تلمس الأرض. 4، 3، 2. إجرنا بتضلها مرفوعة، حركة صغيرة لفوق. آخر 8، خليكم معنا. 7، 6، 5، 4، 3، 2. ريحوا إجريكم. ممتازين. رح نحط اجرنا اليمين قدام الشمال، نعمل cross بالاجرين ونحاول نلمس الارض، نلمس اصابع اجرينا. رح نطلع لفوق شوي شوي، نخلي اجر قدام ونرجع الثانية لورا. اتأكدوا كعب اجركم تكون ثابتة على الارض، اتنوا الاجر الامامية. خليكم هون ثابتين بس كم ثانية. نبدل اجرين، نحط الشمال قدام اليمين هاي المرة، بننزل لعند الارض. ثبتوا لي اجر قدام، الثانية ورا، اتنوا الاجر الامامية ونزلوا الكعب الخلفي على الارض. ممتاز. رح نرفع اجر عن الارض، سكروا الكعب على بعض، ادفشوا الحوض للامام وحسوا الشد بالعضله الامامية للفخذ. رح نرفع ايد لفوق عشان نقدر نتوازن هون. نبدل اجرين، ركب مسكرين على بعض، ندفش الحوض للأمام. افتحوا مسافة بين اجريكم، ايدينا مرتاحين على اجرينا، رح ننزل كتف بالوسط بين الاجرتين. خدوا النفس لجوا لنتنفس لبرا، نبدل ثانية. تمام، افتحوا مسافة بين الاجرين. هلا من هون ايش بدي منكم؟ بدي ايانا نحاول ننزل لتحت، نلمس الارض بايدينا. هلا رح نثبت ايدينا على كعب اجرنا من الخلف، ننزل لتحت بالحوض، نحاول نقعد لتحت قد ما بنقدر. رح نطلع لفوق شوي شوي، دوران صغير من اليمين للشمال. ممتازين، خذوا النفس لجوا، افتحوا ايديكم، افردوا صدركم، نفس لبرا، بدنا ندور ظهرنا قد ما بنقدر، كمان مرة نفس لجوا، نفتح كل اشي، نفس لبرا، ندور ظهرنا. Good، ريحوا حالكم. احنا هيك بنكون وصلنا لاخر حلقتنا، نشوفكم بفقرات جاي ونشاطات جديدة. Bye bye.